محمد يا رب صل عليه وسلم الله ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الله ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الله ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم terus nggak bisa sebelah semakin محمد يا رب صل عليه وسلم ثم صل